واخيرا رسميا ولأول مرة حدد لك مين اقوى 10 اشخاص في اللعبة. رسميا لأول مرة في تاريخ اللعبة الان راح تعرف مين اقوى 10 لاعبين في اللعبة بناء على القتل، بناء على الموت، بناء على الباور. راح اخذ كل العوامل الثلاث هذه واجمعها واطلع لك باحصائيه معينه مين اقوى لاعبين في اللعبه. في لاعبين باورهم ناقص ولكن القتل عالي فانت ما انت عارف هم اقوياء ولا لا، وفي لاعبين باورهم ناقص والموت جدا مرتفع، يعني تقدر تقول الموت واصل الى 5 مليار باور نازل من عنده. فالان ان شاء الله راح نحسم هذا الجدال ونحدد لك مين اقوى لاعبين في اللعبه بناء على 40% من نسبة القتل، 35% نسبة الموت، و25% نسبة الباور. كالعادة يا اخوان راح نبدأ القائمة حقتنا من رقم 10 الأقل إلى رقم 1 أقوى لاعب. عندنا في الرقم 10 لاعب صيني أو ما أدري إيش اللغة هذه صراحة، مع كامل احترام اللاعب هذا بس ما أقدر أنطق اسمه أو أقرأ اسمه. اللاعب هذا عنده توازن جدا ممتاز من ناحية القتل ومن ناحية الموت، ولكن عنده انخفاض جدا كبير في الباور، فعشان كذا اللاعب هذا جاء في المركز الأخير في قائمتنا لأقوى 10 لاعبين في اللعبة كاملة. عنده القتل 94 مليار قتل، نقطة قتل، وعنده الموت 216 مليون موت. طبعا الموت كله راح نحسبه تي 5 لأن هذولا حيتان أو كراكن ما راح نحسب لهم إنه ممكن قتلوا تي 4 أو تي 1، ما أعتقد الشيء هذا راح يصير صراحة، لذلك راح نحسبهم كلهم كتي 5. فعندنا المركز الأخير الصيني هذا 94 مليار نقاط القتل و216 مليون الموت و150 مليون اللي هو الباور. الباور حطيت له اقل نقاط لان الباور ممكن يكون ديد ويت، وايضا ممكن يكون اللاعب هذا داخل كي في كي ونقص باوره وما انحسب، فعشان يكون من المنصف لابد ننزل الباور، ولكن اكيد راح يكون فيه فرق بسيط جدا لان في لاعبين في القائمه الان عندنا داخلين في الكيفك ونازلين باور ممكن 200 مليون او 150 مليون، ولكن مو ذاك الفرق اللي راح يكون يرفع من المركز الثامن الى المركز الاول، لان الباور خذيت منه 25% بس. عندنا اللاعب في المركز التاسع الهيثم، والمعروف لا يعرف. الهيثم بطبيعة الحال أكيد راح يكون معنا في القائمة لأن من أقوى اللاعبين في اللعبة، وهو من ضمن مملكة 1960، وأنا من الأشخاص اللي حاربته في الكيفيكي هذا وأقدر أشهد له إنه فعلا من أقوى اللاعبين في اللعبة. وعلى فكرة ترى جبت عليك تقارير يا الهيثم، تقارير عندي محفوظة، تقارير على مستوى، فطبيعي الأشخاص هذولا مو بشرط أنهم يكونون كل التقارير صالحهم، ولكن بسبة الشحن الكبير اللي عندهم يقدرون يكملون، يقدرون يحاربون، ما يهمهم إذا تقارير سلبية طالما أنه قاعد يأخذ قتل وقاعد يرفع باور وقاعد يموت جيوش، لأن المسألة هنا والعملة الحالية هي التسريعات والموارد. الهيثم عندنا في الكيفيكي هذا اللي قاعد يلعب وصل 87 مليار باور، وعنده الموت 232 مليون موت تي 5 راح نحسبها مثل ما قلنا، وعنده الباور كان 400 مليون ونزل إلى 150 مليون، فراح أحسب له متوسط 200 مليون باور، عشان كذا جاء في المركز التاسع في هذه القائمة لأقوى لاعبين في اللعبة. في المركز الثامن عندنا أكيد راح يكون أحمد عزيز، معروف الشيء هذا، لازم أحمد عزيز يكون معنا في القائمة، لو ما كان أحمد عزيز في القائمة ما حد بيكون في القائمة. أحمد عزيز من أعلى اللاعبين قتل في اللعبة كاملة بإجمالي 95 مليار قتل، فعندك أحمد عزيز من اللاعبين المتفوقين صراحة في اللعبة، اللي كان أصلا من أحد أوائل الأشخاص من ناحية القتل، ولكن الحين في أشخاص تعدوه وراح يكونون قدام معنا في القائمة. اللي يميز أحمد عزيز اللي هو نقاط القتل، ولكن لو نرجع عند الموت راح تحصل الموت شوي عنده منخفض، فهو مركز أكثر على قتل في الميدان مو على تدريب الجيوش. فلو تشيك على الموت عنده راح تحصل إنه ماخذ 246 مليون موت، فلذلك يعتبر أحمد عزيز آلة طحن ميدانية بحتية، ما هو آلة دفاع، ولكن عنده صحيح موجود في موت، ولكن أعتقد بسبة إن الموت منخفض جاء في المركز الثامن. لو رفع الموت شوي ممكن يرتفع، وبرضو الباور عنده جدا منخفض واصل إلى 150 مليون، طبعا هو أقل من كذا بشوي، ولكن رفعتها له لأنه هو قاعد يلعب كي حاليا، فقتل الجيوش وراح يرجع للجيوش في نهاية الكي. ألف تحية لأحمد عزيز، الوحش، البطل، المهيام،
الصنديد، وبإذن الله مستقبلا نشوفها من أقوى اللاعبين في اللعبة. نروح الآن إلى المركز السابع عندنا في القائمة. المركز السابع عندنا لاعب اسمه فلوفي بوني. اللاعب هذا عنده قتل شوي منخفض، ولكن شوف الموت يا حبيبي كم جايب. الشخص هذا عنده 77 مليار قتل. 77 مليار تعتبر أقل من اللاعب أحمد عزيز، ولكن تعال شيك الموت عنده كم. عنده الموت 448 مليون موت. فمقارنة باللاعب أحمد عزيز، اللاعب هذا يعتبر آلة دفاع ويحارب أغلب وقته كقتل جيوش وسوارمات ودفاع. في الميدان صحيح عنده نقاط قتل 77 مليار، ولكن أغلب وقته قاعد يحارب كشكل دفاعي. ممكن لو يحارب زيادة ميداني راح يرتفع يمكن المركز الرابع. وعنده الباور 346 مليون باور. هذا كل شيء بخصوص فلافي بوني المركز السابع. والآن ننطلق إلى المركز السادس. عندنا في المركز السادس ماو برايم. ماو برايم عنده 84 مليار قتل، وعنده الموت 402 مليون. يعني اللاعب هذا تقدر تقول انه جاب تميز من ناحية نقاط القتل ومن ناحية الموت، حاول يوازن بينها بشكل جدا جميل. لكن اللي نقدر نلاحظه حاليا ان عنده الباور 250 مليون، فتقدر تقول الباور شوي منخفض، الموت عالي، القتل ناقص شوي. بما ان عندنا 40% على نسبة القتل حاليا في الميدان، عشان كذا هو في المركز السادس. ممكن لو كان ماخذين بنسبة الموت أعلى راح تحصله في المراكز الأعلى. ولكن أنا ليش حسبت نقاط القتل أعلى؟ لأن نقاط القتل هي اللي إنك صعب تجيبها. الموت بسيط، أي واحد يقدر يجيبها، أي واحد يقدر يرمي جيشه في أي حصن ويروح يقتل جيشه ويقعد يدرب جيوش ويقتل جيش. فالموت ما ينحسب بشكل جدا صحيح. ممكن أصلا الموت قاعد يسووا له سوارم وصفروه، فما تدري إذا كان الموت هذا صحيح ولا لا. فعشان كذا الموت هو أقل شيء أو ثاني أقل شيء حسبه من ناحية إحصائيات. فأول شيء حسبته 40% لصالح القتل، لأن القتل هذا يثبت أن الشخص هذا قاعد يلعب وقاعد يتحرك في الميدان وجاب القتل هذا باستحقاق. فعندنا ماو برايم 84 مليار قتل، 402 مليون موت، 250 مليون باور. والآن ننطلق إلى اللاعب في المركز الخامس. عندنا اللاعب اللي في المركز الخامس بلاك مامبا. مين اللي ما يعرف بلاك مامبا؟ هذا برضو أحد الأشخاص اللي توني حاربت معه في الكي في كي، أو حاربت ضده في الكي في كي. أخذت عليه تقارير وأخذ عليه تقارير صراحة. بلاك مامبا هو أول لاعب رسميا الآن يكون يجيب 100 مليار قتل، وهو أول لاعب الآن من ناحية نقاط القتل. ولكن لما تيجي تشوف راح تحصل عندنا في المركز الخامس. ليش هو مو في المركز الأول؟ مع العلم أن نقاط القتل عنده عالية، لأن الموت عنده منخفض والباور كمان منخفض. فتركيزه على الإحصائيات من ناحية الموارد والتسريعات كان كله يركز عليها في أرض الميدان. فعنده الموت 202 مليون موت، وعنده الباور 150 مليون باور. فنقدر نلاحظ الآن أن بلاك مامبا يمتاز بحرب ميدانية أكثر من الدفاع وأكثر من تدريب جيوش، أو أنه يحافظ أصلا على قوته. الآن ننطلق إلى المركز الرابع. عندنا في المركز الرابع إنج في 1. طبعا إنج عنده حسابات جدا كثير، وعنده حساب ثاني اسمه إنج في 2. الحساب هذا برضو ترى من توب 20 تقريبا. فأنت تخيل حساب الأول حقه في توب 4، الحساب الثاني في توب 20، في بين التوب 20 سواء تقريبا 15 14. فتقدر تقول له تجمعهم مع بعض بيكون أقوى لاعب في اللعبة. بس حنا نتكلم الآن على الحسابات. فنتكلم عن الحسابات. عندنا إنج هو المركز الرابع بإحصائي أو إجمالي قتل 103 مليار نقطة قتل، وعندنا الموت 276 مليون قتل جيوش، وعندنا الباور 200 مليون باور. فنقدر نشوف برضو إنج أنه يمتاز بقتل عالي، موت أعلى من بلاك مامبا، وأيضا الباور أعلى من بلاك مامبا، لذلك جاء في القائمة الرابعة. صح أن بلاك مامبا عنده القتل أعلى بحاجة بسيطة تقريبا 4 مليار فرق بسيط، ولكن إنج تميز أن عنده قتل أعلى وباور أعلى، لذلك ارتفعت نسبته وبالتالي ارتفع مركزه إلى المركز الرابع. عندنا في المركز الثالث موكوت 5. موكوت هو طبعا لاعب يلعب في مباريات حقيقية،
يعني تقريبا هو عنده فريق يلعب معه، فبالتالي اكيد ان عنده عقود بالملايين، فالشخص يقدر يشحن بشكل جدا كبير، وهو اوريدي لاعب يعني، فبيكون اكيد ان اغلب فلوسه بيحطها في لعبه. فالرجال قاعد يشحن جدا كثير، وبالتالي رفع باور كثير، والقتل والموت عنده جدا جدا كثير. ولكن القتل منخفض، وتعرف ليش؟ لان غالبا اغلب وقته قاعد يلعب في مباريات ومشغول وتمرين وتدريب، لذلك تشوف القتل عنده منخفض. ولكن الموت جدا مرتفع، لانه قاعد يرمي جيوشه ويحط جيوشه ويضرب السوارمات ويمشي، ما يهتم يعني من ناحيه انه يقعد يحارب ميدان، لان الحرب الميدانيه يا اخوان تاخذ وقت جدا طويل، تحتاج تركيز، تحتاج احترافيه كبيره. حتى لو كنت حوت لابد تركز عشان تقدر تجيب قتل ميداني. عندنا موكوت جاب 68 مليار قتل، نقطه قتل، وعنده الموت 509 مليون. شوفوا، يعتبر في القائمه هذه هو اعلى شخص جايب موت من ناحيه الاشخاص الموجودين في التوب 10 كلهم. وعنده الباور، يعني تخيل انت جايب 5 مليون موت والباور 725 مليون. يعني انت لو تجيب لي الموت الحالة هذا 5 مليار، احنا نتكلم عن 5 مليار قتل او باور، لان الباور كل جندي تي 5 يساوي 10 باور، فكل 500 مليون راح تسوي لك 5 مليار باور. فالشخص هذا يعتبر ماكينة دفاعية بحتة، عنده تركيز على الموت اكثر من التركيز على الارض أو القتال الميداني. عندنا الآن في المركز الثاني معروف للجميع صاحب قناة بابا أتاتورك، اللي هو بابا أتاتورك. بابا أتاتورك معروف من زمان، لاعب جدا قديم ولاعب كبير من ناحية شحن، وأكثر لاعب أعتقد كان قبل يشحن هو أكثر لاعب. ما كنت أنا على أيامي لما لعبت ما كنت أقدر أشوف لاعب يقدر ينافس بابا أتاتورك، وهو حاليا في المركز الثاني عندنا. أنت الآن تتخيل لاعب قديم، شحنه جدا كثير، حوت من زمان، من سنين هو حوت من زمان، وهو يمكس كل شيء في الشراء، يشتري كل حاجة. كيف ما جاء المركز الأول؟ راح أقول لك ليش ما جاء المركز الأول، وبيبان لك ليش الشخص اللي في المركز الأول هو في المركز الأول. طبعا هو الشخص هذا منافس بابا أتاتورك، وكانوا يلعبون مع بعض في مملكة واحدة. بابا أتاتورك عندنا القتل جايب 80 مليار نقطة قتل، فعندك القتل تقريبا متوسط، ما هو في أشخاص أكثر منه من ناحية القائمة هذه، في أشخاص كثير مثل 3 أو 4، ولكن عنده الموت 385 جندي تي 5 مات عليه، يعني تقريبا 3 مليار. بس اللي أقدر أقول لك أنه هو اللي رفعه اللي هو الباور. لو تشيكون على كل الترتيب اللي حنا تكلمنا فيه، الأشخاص اللي كانوا في الترتيب كلهم الباور عندهم أقل من 500، إلا المراكز الأولى الثلاثة. مع العلم أن الموت هو أقل إحصائية خذيت عليها 25% بس، إلا أنه أكيد أنه يعتبر فارق جدا كبير. عندك الباور حق بابا أتاتورك مليار و20 مليون، رقم جدا جدا كبير مع الإحصائيات اللي تجمعها الثانية اللي هو 80 مليار من ناحية القتل و385 موت. فتقدر تقول لما تجمعها مع بعض يستاهل ويستحق المركز الثاني. أما المركز الأول اللي عندنا في هذه القائمة وهو أقوى لاعب في اللعبة حاليا من ناحية الإحصائيات ومن ناحية الأرقام، ولكن إحقاقا للحق الشخص هذا صامت وهادي، ولا يتكلم ولا يحب يكثر كلام ويظهر في الشو وفي الإعلام. يعني عندك بابا أتاتورك عنده قناة تقريبا فوق 50,000 وكثيرين يتكلمون عنك، أنا نزلت عنه مقطع. أما بي تي سايبورغ ما حد قد تكلم عنه، أنا ما قد تكلمت عنه، ما يظهر إعلاميا، فبالتالي هو أقوى لاعب عندنا في اللعبة، ولكن مو معروف نفس اللاعبين الثانيين بابا أتاتورك وأحمد عزيز والشباب الثانيين. فعندنا بي تي سايبورغ ليش جاء المركز الأول ينتحاري؟ لأني أنا أقول لك بناء على العوامل اللي خذيتها، بناء على الإحصائيات، اللاعب يستحق المركز الأول بجدارة. أنا كنت منصدم مثلي مثلك، أنت مستغرب كيف اللاعب هذا جاء المركز الأول، لكن حنا لأن قاعدين طالع من برا ما خذينا أرقام، ما خذينا إحصائيات، جمعناها وشفنا القتل، الموت والباور، كذا ما نقدر نعرف مين أقوى لاعب. كنا دائما بس نطالع على القتل، نطالع مرات على الباور الحالة، نطالع مرات على الموت الحالة، لكن ما في حد قد جمعها كلها مع بعض وطلع بإحصائية مين أقوى لاعب. وأنا سويت لك الشيء ذا في المقطع ذا، وبالتالي استحق بي تي سايبورغ المركز الأول في هذه القائمة، واستحق بجدارة لقب أقوى لاعب في اللعبة. عندنا بي تي سايبورغ جاب 86 مليار نقطة قتل، وعنده الموت 322 مليون جندي مات عليه،
وعند الباور مليار عفوا، من قوة الأرقام تصير الواحد يتلخبط، مليار و121 مليون. يعني أنت متخيل أنت تتكلم عن مليار و121 مع الإحصائيات السابقة اللي هو الموت 322، القتل 86 مليار. أقدر أقول لك بابا تتورك لو يشتغل شوي من ناحية القتل ممكن يقدر يتجاوزه ويقدر يعدي. ترى الإحصائيات بينهم جدا متقاربة، بناء على الإحصائيات لو تشيك عليها جدا جدا متقاربين اللاعبين هذول من بعض. ولكن الإحقاق للحق والإنصاف تفوق بيتي سايبورغ حاليا في الفترة الحالية. أنا من ناحيتي، من ناحية العوامل اللي حطيتها، أصنفه كأقوى لاعب في اللعبة. سواء تتفق معي أو لا تتفق، هذه هي الحقيقة المثبتة اللي ما حد يقدر ينكرها. في الختام راح أقول لكم ملخص بشكل جدا سريع للمراكز الأولى أو العشرة الأولى. عندنا المركز العاشر الصيني، المركز التاسع الهيثم، المركز الثامن أحمد عزيز، المركز السابع فلوفي بوني، المركز السادس ماو برايم، المركز الخامس بلاك بامبا، المركز الرابع أنج V1، المركز الثالث موكتا 5، المركز الثاني بابا أتاتورك، المركز الأول بيتي سايبورغ. أتمنى أني أشبعت لكم فضولكم، أنا هنا في خدمتكم لإشباع فضولكم، وأتمنى المقطع عجبكم، فلا تقصر معي بزر اللايك والاشتراك، ودعمك لي ترى يفرق معي. فشوف كيف، شوف عيوني كيف من التعب بسبب أني قاعد أجمع لك المعلومات، فحاول أنك تضغط زر اللايك لأنه ما راح يأخذ منك التعب اللي أنا تعبته. شكرا على المشاهدة، فما الله.